أحاول أكون مختلف عن الآخرين. مثلا الكرة الأرضية، يعني أنا كأول شخص بديت فيها، ما حد عملها قبل هيك. بديت أرسم الكرة الأرضية هاي السنة هاي بشهر 2. أخذت مني وقت تقريبا 5 ساعات بس مش متواصلات. إنه إحنا فنانين فلسطينيين، عنا آمال وعنا طموحات. بالي بلاس، قناة فلسطين الرقمية.